يبدأ فيلمنا بطفل اسمه أشوك حيث يمسك سيف جده، وجده يقوم بتحذيره ويقول له هذا السيف مثل الشيطان بالضبط، فلا تستعمله. فسأله أشوك لماذا لا أستعمله يا جدي؟ جده قال له لقد قلت لك ألا تستعمله، اسمع كلامي، ورمى السيف بالشلال. وفي مشهد ثاني يظهر لنا جد أشوك ذاهب لرحلة دينية. المهم بعدما رحل جد أشوك، رجع أشوك ونزل الشلال، وظل يبحث على السيف إلى أن وجده، وبعدها ذهب ليطمئن على عصافيره، وبدأ يتدرب بالسيف. وهو يتدرب السيف انفلت من يديه، واتجه لمكان العصافير وقتلهم. وأشوك غضب جدا وتذكر كلام جده عندما قال له هذا ليس مجرد سيف، هذا شيطان وتجنب أن تستعمله. ومرت الأيام، وأشوك كبر ونلاحظه يمسك نفس السيف، وشخص جاء وقال له أعداءنا من جيوش تكشلا اقتربوا من أن يصلوا حدودنا، وقوتهم أكبر منا بكثير، ونحن موجود الآن نصف جيشنا، وبالتالي لا نستطيع أن نواجههم. أشوك قال له سوف نحارب، والفوز لا يأتي بعدد الجيش بل بذكائنا وعقلنا. ونفذ أشوك خطته، وكان كل ما جيش العدو يحاول أن يدخل من البحر كان أشوك يوقعهم في مصيدته. ولما كانوا يحاولون أن يدخلوا من الغابات كان أشوك يحول الغابة بركان من النار عليهم، لحد ما وصل لأشوك رسالة أن جيش العدو يريد أن يستسلم. ولما قائد جيش العدو أراد أن يستسلم لأشوك حاول الغدر به وكان يريد قتله، لكن أشوك قضى عليه هو وعساكره، وبعدما قتلهم قال أي مملكة لن تستسلم إلينا سيكون هذا هو مصيرهم. ورجع الأمير أشوك وأهل المملكة كلهم استقبلوه، وكانوا كلهم فرحانين أنه ربح الحرب. وبعدها أشوك ذهب بسيفه ليأخذ بركة أبوه الملك، وفي نفس الوقت الملك سأله على أخوه سوشيما، وسوشيما هو أخ أشوك لكن من أم تأنية. وتحول المشهد، ونرى سوشيما أخو أشوك يقول للجنرال المسمى شفرات أنت قلت لي أن أبعث نصف الجيش مع أشوك، وأشوك سيخسر الحرب ويموت، لكن حصل العكس يا جنرال، وأشوك ربح الحرب. أنا أريد أن أعرف أشوك في ماذا أحسن مني. وأمر سوشيما في نفس الوقت العساكر أن تقتل الجنرال. وسوشيما يكره أشوك جدا هو وإخوانه من أمه، لكن عندما يكون أشوك أمامه يتظاهر أنه يحبه جدا. وبعدها سوشيما ذهب عند شخص قال له أنت عارف أنا حاولت أن أقتل أشوك أخويا ده 11 مرة، وكنت كل مرة بفشل فيها. فقال له هذا الشخص لا تقلق، هذه المرة سوف أخلصك منه أعدك يا سوشيما. قال له أتمنى ذلك، لكن أريدك أن تهجم على أشوك هذه المرة وهو في النهر، لأنه لا يكون في كامل تركيزه وسلاحه لا يكون معه في هذا الوقت. فأجاب هذا الشخص حاضر. ثاني يوم أشوك يكون بالنهر بالفعل يسبح وحصانه يكون بجانبه، والشخص الذي أرسله نزل لكي يقتل أشوك. حصان أشوك بدأ بعمل حركات لتنبيهه. أشوك تنبه غطس بالماء وأصبح وراء الشخص الذي كان يريد قتله، فأمسكه وقال له ما أريد أن أعرفه هو من بعثك، ولا أريد أن أعرف أي شيء ثاني. قبل أن يقول الحقيقة أحد الأشخاص رمى عليه سهم وقتله لكي لا يتكلم. أشوك ظل يبحث بعينه على الذي رمى السهم لكنه اختفى. وفي مشهد تاني نشاهد سوشيما يجلس على العرش ويتخيل أن أشوك قد مات وأصبح هو الملك، لكنه يتفاجأ إن خطته فشلت. وتغير المشهد، وأم أشوك عرفت أن أحدا حاول قتله وكانت خائفة عليه جدا، لكن أشوك بدأ بالهزار وقال لها أنهم يحاولون أن يقتلوه من زمان وفشلوا، لكن لا تخافي ابنك أسد. ظل أشوك يهزر ويلعب مع أمه لكي لا تبقى خائفة عليه. وفي ساحة العرش أشوك دخل على سوشيما وسلم عليه، فقال له أنا سمعت أن أحدا حاول قتلك، هل هذا الكلام صحيح؟ أشوك قال له نعم يا أخي، يحاولون ولكنهم يفشلون دائما، لا تقلق. وكان أشوك يتكلم وكأنه يشك في أخيه سوشيما، وكانت امرأة تنصت عليهم ويبدو أنها تكره أشوك جدا، وهي أم سوشيما. المهم جلس أشوك على العرش وقال له بصوت عال العرش للأقوى. وأخو سوشيما من الأم الثانية رفع على أشوك سلاحا وقال له تنازل عن العرش يا أشوك وإلا سوف أقتلك. أشوك نهض وأخذ منه السكين وقال له أنا لن أقتلك الآن يا أخي، لا تخف، غدا سوف نتقابل في ساحة القتال، ولو قتلتني العرش سوف يكون لأخي سوشيما، لكن اقتني والي.
وتغير المشهد، والمرأة الشريرة أم سوشيما ذهبت لتقول للملك أن أشوك جلس على العرش وأنت لا تزال حي ولم يعمل لك أي حساب. وليس هذا كل شيء، لقد كان يريد أن يقتل أخاه الذي هو ابنك. صحيح أنهم جميعا أولادك، لكن أشوك ابنك يطمع في الحصول على العرش. فقال الملك لأم أشوك أوقفي ابنك أشوك عند حده لكي لا يخسر كل شيء. وذهبت أم أشوك فعلا وعملت طقوسا أنها لا تتكلم أبدا لكي تعاقب أشوك على الذي عمله. وأشوك ذهب عندها وقال لماذا تفعلين هكذا يا أمي؟ لكنها لم ترد عليه لأنها لا يمكن أن تتكلم وهي تقوم بهذه الطقوس. فقال له أخوه أن أمه لن تتكلم إلا عندما يذهب من المملكة ويتنازل عن العرش. وأمك كذلك أوصت أن أي قرية سوف تعيش فيها لا يجب أن يعرفوا أنك الأمير أشوك. أشوك قال له ولماذا هذا كله؟ فقال له أمك خائفة عليك من أعدائك. هنا أشوك استسلم وسمع كلام أمه وهو مضطر، وخرج فعلا من المملكة دون نية الرجوع إليها ثاني. وعرف سوشيما أن أشوك ذهب، وظن أنه ذهب لأنه خائف منه، وأطلق إشاعة عن أشوك أنه هرب من المملكة لأنه جبان. وتغير المشهد، ونشاهد أشوك في قرية يحلق شعره ويوزع فاكهة على الأطفال. وفي أحد الأيام التقى مع فتاة وسألها عن اسمها، لكن هذه البنت قالت له أنا لا أتكلم مع الغرباء، وظل يسألها وتعصبت البنت عليه وقالت له من أنت وما هو اسمك؟ هنا تذكر أشوك كلام أمه عندما قالت لا تقل اسمك الحقيقي لأي شخص. وهنا أشوك غير اسمه فعلا وقال لها أنا اسمي باون، وذهبت البنت دون أن تقول له عن اسمها. وذهب أشوك لمكان يلعبون فيه لعبة مصارعة الأيدي، وكان شخص يهزم كل الموجودين، فاختار أشوك ليلعب معه، وهذا الرجل كان اسمه فرات. أشوك قبل اللعب معه، وفرات سأله على اسمه، وأشوك قال له أن اسمه باون. فرات ضحك على اسم باون، فقال له أن اسمه اسم حصان، وقال له هل هناك أي شخص يسمي نفسه على اسم حصان؟ أشوك غضب وربح فرات، وبعدما ربحه كان سيتخانق معه، لكن زوجة فرات صرخت عليه ثم أخذته، وبعدها الناس قالوا لأشوك أنت أول واحد يربح فرات في هذه اللعبة. وأشوك قال لهم أنا لا أهزم بسهولة. وثاني يوم أشخاص كانوا يريدون أن يمسكوا تلك البنت التي رآها أشوك، ولما أشوك ذهب لكي ينقذها قال هؤلاء الأشخاص أنها أميرة واسمها كاروكي، وهي فارة، وهناك جائزة 100 قطعة ذهبية للذي سيرجعها ثانية للمملكة. كاروكي في هذا الوقت قفزت في الماء ولم تكن تعرف السباحة، وأشوك نزل وراءها وأنقذها، وقال لها إذا كنت لا تستطيعين السباحة فلماذا قفزت؟ كاروكي قالت له أنت تريد أن تمسكني للحصول على الجائزة. أشوك قال لها أنت ثمنك أغلى، وضربه شخص على دماغه، والشخص الذي ضربه على دماغه قال لها اذهبي لأريان لأنه جالس لوحده. وكاروكي أشفقت على أشوك وأخذته معها. والشخص الذي ضرب أشوك قال لكاروكي لماذا أتيت بهذا الشخص؟ يمكن أن يشكل خطرا علينا. كاروكي قالت له لقد أنقذ حياتي. فقال لها الجنرال إذا أنت لست خائفة على حياتك فأنا خائف على أريان. كاروكي غضبت وقالت له أريان الذي تتحدث عنه هو أخي، وأنا سأخاف عليه أكثر منك يا جنرال، ومهمتك هي حمايتنا نحن الاثنين يا جنرال. قال لها يعني ماذا؟ كاروكي قالت له يعني مثل ما ضربته أنت على رأسه أنا سوف أنقذ حياته. المهم تغير المشهد، ونرى أريان أخوها وهو يحلم بأمه وأبوه الذين قتلوهم الأعداء، والجنرال كان هو المخلص لهم وانقذ حياتهم وأخذه هو وكاروكي. وصح أريان من الحلم وهو ينادي باسم أمه الميتة وهو يبكي، وحضنه الجنرال وقال له لا تقلق أنا معك. ونلاحظ سلسلة على رقبة أريان عليها شعار مملكته، هي مملكة كالينجا، وفي مملكة كالينجا التي هي مملكة أريان وكاروكي أهل المملكة يكونون يسألون عن الأمير أريان الذي من الواجب أن يرث العرش من بعد موت أبيه. وهنا مشرف المملكة يقول لهم أنا وضعت جائزة 100 قطعة لأي شخص يجد أميرنا. أهل المملكة ردوا على المشرف وقالوا له نحن لا نعرف كيف قتل الملك وامرأته، والأميرة والأمير أريان اختفوا. هناك أمر مريب يحدث لا نعرفه، هناك مؤامرة أحيكت ضدهم، ويظهر على المشرف أنه يعرف أمر اختفائهم ونظرته كلها شك.
وفي نفس الوقت الجنرال يطلب من كاروكي أن يرحلوا عن المنطقة المتواجدين بها. وأشوك حاول أن يذهب معهم، لكن الجنرال قال لقد شفيت تماما، فاذهب إلى مرادك. وذهبت كاروكي مع الجنرال وأخوها أريان، لكن أشوك ذهب وراءهم. ويكون في نفس الوقت أحد الأشخاص حاول خطف أريان وكاروكي، لكن أشوك يتدخل بقوته لإنقاذهما. وكاروكي تتفاجأ أنه محارب قوي، فقال له الجنرال أنت مقاتل جيد جدا، وسأله أين تعلم مهارة القتال. أشوك قال له أنا محارب من مملكة مجدة. الجنرال قال له أنت محارب من مملكة مجدة، وأنا محارب من مملكة كالينجا، مما يعني أننا أعداء، لأن المملكتين أعداء أساسا. وتغير المشهد، ونلاحظ مشرف مملكة كالينجا يجهز عصابة أخرى ليقتلوا أريان وكاروكي. وفي مشهد تاني، الجنرال يصدم كاروكي، ويقول لها أن أريان ليس أخوها وهي أساسا ليست أميرة، وأهلها غير معروفين، والملك تبناها. كاروكي لم تصدق كلام الجنرال، لكن الجنرال كان معه إثبات، فسألت الجنرال عن أبوها وأمها، لكن للأسف لم يكن يعرف. وبدأت بالبكاء والجري، فسألها أشوك عن سبب بكائها فأخبرته بكل شيء. وبعدها أشوك تجوزها، لكن جاء شخص من مملكته أخبره أن أمه مريضة وتريد رؤيته. وأشوك أخبرها أن أمه مريضة وسيذهب لرؤيتها، ولن يتأخر طويلا وسيرجع بسرعة. وذهب أشوك لمملكته ووجد أمه بصحة جيدة، وقالت له أنها كانت تود رؤيته. وحكى لها أشوك أنه تزوج فتاة واسمها كاروكي، فسألته أمه هل عرفت أنك أمير؟ قال لها لا يا أمي، لكن سوف تعرف عندما أتي بها للمملكة، وكل أهل المملكة سيعرفون أنها زوجتي. وبعدها أشوك ذهب عند أبيه الملك، وأبوه يقول له أنا كنت خائف عليك لما تركت المملكة، لكن أهم شيء إنك رجعت. وهنا الملك قال له أشوك جهز نفسك لأن وراءك حرب. كان يريد الكلام، ويقول له أنا تزوجت بنتا وسوف أرجع لجلبها معي، لكن الملك أمر ومن الضروري أشوك أن يطيع الأوامر. وفي مشهد تاني نرى كاروكي قلقة جدا لأن أشوك تأخر عليها. ونرجع تاني لأشوك الذي فكر للحظة قبل ذهابه للحرب، وقال لأحد الجنود خذ أنت الجيش وأنا سأقابلكم في مكان الحرب. وأخذ حصانه ليذهب عند كاروكي، لكن كاروكي هجموا عليها وكانوا يريدون قتلها هي وأريان. وامرأة قامت بإنزالها لمكان لتختبئ فيه، وأخذت من كاروكي وأريان السلاسل التي تثبت أنهم الأمير والأميرة. وأخذت ابنها وذهبت للناس الذين يريدون قتل كاروكي وأريان، وقالت لهم أنها هي كاروكي والطفل الذي معها هو أريان. وارتهم السلاسل الملكية، وضحت بحياتها هي وابنها على أساس أنها هي كاروكي والطفل هو أريان. وكاروكي لم تصدق التضحية الكبيرة التي ضحتها هذه المرأة لأجلها. وتاني يوم الجنرال وجد السلاسل وظنهم أنهم ماتوا، وأشوك وصل وسأل الجنرال عن كاروكي وأريان، والجنرال أظهر له السلاسل وقال له لقد ماتوا. وفي هذه اللحظة أشوك تدهورت حالته جدا، وفرات صديقه جاء وتخانق معه وضربه، ولم يرد عليه أشوك لأن تفكيره كله في كاروكي. وفي هذه اللحظة جاء عساكر أشوك ومسكوا فرات صديق أشوك وكانوا سيعدموه، وأشوك قال لهم اتركوه. وهنا فرات عرف أن المحارب أشوك أمير مملكة مجدة. وتغير المشهد، ونشاهد الجنرال يقوم بحبس كاروكي وأريان، ولا يريد إخراجهم لأنه خائف عليهم. وكاروكي تقول له اتركنا نخرج، والجنرال قال لها أنا واجبي حمايتكم وإرجاعكم للمملكة. وتغير المشهد، وبنشوف فرات اعتذر لأشوك وقال له سامحني لأنني لم أعرف أنك الأمير. أشوك قال له لا يفرق هذا معي، أنا أعز شيء كانت لي ماتت. ونشاهد كاروكي أخذت أريان وهربت، وقررت أنها تذهب للبحث على أشوك. وتغير المشهد، ونشاهد أم سوشيما تقول له حاول أن تقتل أشوك بأي طريقة. وأشوك وهو في الحرب يكون يحارب بكل قسوة لأن قلبه أصبح قاسيا بعد وفاة كاروكي. وهنا أخوه شيما غدر بأشوك وضربه بالسيف، وفرات أخذ أشوك لقريته لكي يعالجه، لكن الطبيب قال له لا يوجد أي علاج يمكن إنقاذ حياته الآن، لأن حالته صعبة جدا. وكان أشوك رغم حالته الصعبة يردد اسم كاروكي، وكانت فتاة تقول في داخلها يا ترى من هي كاروكي. ومرت الأيام، ونشاهد حالته بدأت بالتحسن، وتلك الفتاة كانت تلحقه في أي مكان يذهب إليه.
سوشيما عرف أن أشوك في قرية ولا زال حيا، وقال لأخيه: هو أخونا جن لا يموت، وأمرهم بقتله بأي طريقة، وبعثوا أحدا لقتله فعلا. لكن تلك البنت تدخلت في الوقت المناسب وقتلت القاتل المستأجر، والمشكلة أن هذه البنت كان عرسها في نفس اليوم. لما العريس عرف رفض الزواج منها، وهنا اضطر أشوك ليتزوجها لأن ما حصل لها بسببه لأنها أنقذته. والملك هنا قال لأشوك: خذها وارجع المكان الذي أتيت منه. وأشوك أخذها فعلا معه. تغير المشهد ونشاهد أن الجنرال كشف المؤامرة التي كانت على مملكة كالينجا، واستطاع أن يرجع أريان وكاروكي ثانية لحكم المملكة، وكل أهل المملكة فرحوا برجوعهم. وكاروكي كانت تنقصها فرحة واحدة وهي رجوع باون. تغير المشهد وأشوك أصبح عصبيا جدا، حيث أصبح يعذب كل من لا يسمع كلامه. هنا دخلت عليه زوجته وأخبرته أنها حامل. أشوك بدل ما يفرح بالخبر قتل الذي كان يعذبه. قال لزوجته: الذي سوف تنجبينه يجب أن يكون ولدا ليصبح محاربا قويا. وقد عرف سوشيما أن زوجة أشوك حامل، مما جعله خائفا لو أنجبت ولدا سوف يرث أشوك العرش. فقرر أن يبعث أحدا يقتل زوجة أشوك، لكن بدلا من أن يقتل زوجة أشوك قتل أمه. فلما أشوك عرف بموت أمه، القسوة ازدادت بقلبه، وقرر الانتقام من الكل. وذهب لقتل أخيه، لكن لم يستطع لأنه أخوه. وسوشيما هنا استغل طيبة أشوك وكان سيقتله غدرا، لكن في نفس الوقت كان فرات موجود، وضرب سوشيما بالسيف وأنقذ في الوقت المناسب أشوك. وهنا أشوك قرر أن يقتل كل إخوانه لأنه لم يعد يثق بأي أحد، وأصبح هو الملك من بعد ما قتل كل إخوانه. وقلبه أصبح قاسيا جدا، وأصبح يحتل أي مملكة يريدها. أصبح الناس يخافونه، حيث جاء الدور على مملكة كالينجا ليحتلها هي أيضا. لكن الجنرال قرر أن يذهب لقتله قبل أن يفعل ذلك. ووصل الجنرال فعلا للقصر، وكان يريد قتله، لكن أحد الجنود ضربه برمح في ظهره. والجنرال بعدما أصيب ركب على حصانه وذهب للمملكة، وأوصى كاروكي أن تحافظ على أريان. بعدها مات الجنرال، وكاروكي قررت الانتقام من الملك الظالم المسمى أشوك، ولم تكن تعرف أنه زوجها لأنه عندما تزوجها ادعى أن اسمه باون تلبية لطلب أمه. في مشهد ثاني نشاهد فرات صديق أشوك لم يرضى بالظلم وقسوة القلب الذي أصبحت بأشوك، وذهب وقال له: أنت لم تكن هكذا، من الذي غيرك؟ أشوك ضربه وقال له: ارحل عني ولا تريني وجهك مرة ثانية، وإن رأيتك مرة أخرى سأقتلك. ومرت الأيام، وأشوك أخذ جيشه ليحتل مملكة كالينجا، وكانت كاروكي في انتظار الحرب بجيشها هي أيضا. حصلت الحرب، وكاروكي استخدمت قوتها والمهارات التي علمها لها باون الذي هو أشوك. وفي الحرب رأت أشوك وهو يقتل في جيشها، وجرت ناحيته، وكانت تريد أن تقول له: لا تفعل هذا، لكن في هذا الوقت شخص ضربها على رأسها ووقعت مغمى عليها. وبعد الحرب أشوك جاءه خبر أن زوجته خلفت توأم، وفرح جدا بهم. وجاءه خبر ثاني أن كاروكي لا تزال حية، وهي من كانت تقود الجيش الذي هزم على يده. وفي هذا الوقت أشوك ذهب لحصانه وهو حزين جدا، والحصان كان يتحرك بطريقة غريبة كأنه يريد أن يقول له: تعال أنا سآخذك. وذهب فعلا أشوك لمكان الحرب، وكان يبحث مثل المجنون في الجثة على أمل أن يجد كاروكي. وكاروكي ظهرت فعلا وكانت تريد أن تقتله، وأشوك لما رآها ظل يبكي ويقول لها: كل هذا بسبب أنني ظننتك قد متي، والحياة انتهت بالنسبة لي. كاروكي بدأت أيضا بالبكاء، وأشوك حضن أريان لما لقاه خائفا منه، وقال: لا تخف يا أريان، ليس هناك قتل ثاني، كل شيء سيرجع لطبيعته، لا أريدك أن تخاف مني. وشخص أصاب ظهر أريان بأسهم، ومات أريان، وحضنه أشوك وبدأ بالبكاء ومعاتبة نفسه ويقول: أنا السبب، ويتأسف وحضنه. وقررت كاروكي في هذا الوقت أن تبتعد عن أشوك. وبعدها أشوك أخذ سيفه، وتذكر كلام جده لما قال له: السيف مثل الشيطان، ورمى أشوك سيفه لينهي شره للأبد. وبالتالي وصلنا لنهاية الفيلم. أتمنى أن يعجبكم الفيلم وأن تتفاعلوا بالتعاليق. المرجو الاشتراك وإعجاب وتفعيل جرس الإشعارات لتصلكم كل أفلامنا، والسلام عليكم.